السلام عليكم ورحمة الله. اليوم درسي علوم للصف السادس الابتدائي. راح ناخذ الدرس الثاني التكاثر الخضري. يعني أخذنا بالدرس السابق الدرس الأول من الفصل الأول هايني، واليوم إن شاء الله راح ناخذ الدرس الثاني من الفصل الأول هايني. أخذنا أجزاء البذرة، واليوم راح أخذ التكاثر الخضري صفحة 26. الفكرة الرئيسة: التكاثر الخضري نوع من أنواع التكاثر الطبيعي، ومن أنواع التكاثر بالدرنات والأبصال. المفردات: التكاثر الخضري والدرنة والبصلة والفص. هنا ما التكاثر الخضري؟ تعريف التكاثر الخضري: هو شكل من أشكال التكاثر الطبيعي للنباتات، ويتم دون الحاجة إلى البذور، وإنما بأجزاء أخرى من النبات مثل الجذور والسيقان وإنما بأجزاء أخرى من النبات مثل الجذور والسيقان والأوراق. إذن لمن ملائمة لنمو ملائمة على بذور إلى هذا النوع من التكاثر. شو نقول؟ حفاظا على بقائها واستمراريتها في الأبصار. زين، النوع الآخر التكاثر الخضري الاصطناعي، وهو نوع من أنواع التكاثر الخضري مثل التكاثر بالأقلام والتطعيم والفسائل. زين، التكاثر الخضري ميزة مهمة، وهي إنتاج نباتات ناضجة في مدة زمنية قصيرة مقارنة بالتكاثر بواسطة البذور، كما أنه يعد وسيلة للتغلب على الظروف المناخية الغير الملائمة لنمو البذور. هنا عندنا ما أنواع التكاثر الخضري. الأول أفكر وأجيب المقارنة. شنو جوابها؟ إن الظروف الملائمة لنمو البذرة وتوفر. كيف تتكاثر النباتات بالدرن؟ ليش؟ كيف تتكاثر النباتات بالدرنات؟ شلون تتكاثر النباتات بالدرنات؟ التكاثر بالدرنات نوع من أنواع التكاثر الخضري. عرف الدرنة. أقول له وهي ساق أرضية متحورة لخزن المواد الغذائية، وتوجد على سطح الدرنة نتوءات تسمى العيون. تعريف الدرنة: 20 درنة صغيرة الحجم، أما إذا كانت كبيرة فتتقطع إلى عدة أجزاء، ويجب أن يحتوي كل جزء على مجموعتين من العيون، وبعد التقطيع تترك الدرنة لوقت معين، إلا أن يلاحظ تكون طبقة فلينية على سطحها. ما هي فائدة الطبقة الفلينية؟ هي هذه. شوفوا هسه هذا السؤال، وهنا هي: ما فائدة الطبقة الفلينية التي تكون على سطح الدرنة أثناء زراعتها؟ شنو الفائدة مالتها؟ حماية الدرنة من الإصابة بالأمراض الفطرية والتعفن بعد زراعتها في التربة. يعني هذا السطر. فائدة نبات السوس: أولا أوراقه مثلثة الشكل طويلة. 2 يمتد الساق على سطح الأرض وأسفلها. 3 تنتهي الدرنات على شكل عقد ذات لون أسود وله رائحة عطرية مميزة. 4 يستخدم طبيا في علاج بعض الأمراض. فهذه تعريف السوس، أو هذا تعريف السوس والخصائص السوس. زين، هسه كيف تتكاثر النباتات بالأبصار؟ يلا عيني، صفحة 28. هناك عدد من النباتات تتكاثر خضريا بواسطة ما يعرف بالأبصال. تعريف البصلة: هي عبارة عن ساق قرصية يخرج من أسفلها جذور وعرضية ليفية الشكل. تعريف البصلة لحد هنا. تحمل الساق القرصية أوراقا ذات قواعد شحمية، وتخزن كميات كبيرة من الماء. من النباتات اللي تتكاثر بهذه الطريقة البصل والثوم وبعض نباتات الزينة، وتستخدم البصلة في بعض نباتات كاملة في عملية التكاثر كما في حال البصل. أما نبات الثوم فتنقسم كل بصلة إلى أجزاء صغيرة تسمى فصوص. كل فص هو عبارة عن بصلة. ما المقصود بالبصلة؟ تزرع أبصال الزينة كما في حال الزئبق والنرجس.
باتباع خطوات تتمثل بتقليب التربة جيدا وتخليصها من الأعشاب الضارة، ومن ثم إضافة سماد عضوي وتسوية سطح التربة وتقسيمها إلى أحواض أو خطوط وتزرع عليها الأبصال. ويمكن زراعة أبصال الزينة في الأسس كما في نبات الزعفران والخزامي التوليب، ويتراوح عدد الأبصال من 1 إلى 3 في كل أصيص. زين، هنا الأبصال من 1 إلى 3 في كل أصيص. زين.